electrolysis of copper 2 sulfate solution. Electrolysis of copper 2 sulfate solution. Electrolysis of copper 2 sulfate solution can be made either by graphite electrodes ودول inert electrodes، يا إما ممكن يتعملوا بcopper electrodes ودول يعتبروا active electrodes. يبقى أنا لو استخدمت الجرافايت electrodes يبقى ده كده inert electrodes، لما استخدمت copper يبقى ده active electrodes. طيب هنبدأ بأول electrolysis اللي هو electrolysis of copper 2 sulfate solution of copper 2 sulfate solution using graphite electrodes. طيب دلوقتي الكوبر سلفيت CuSO4 ده solid ionic compound بيدوب في المية، يعني plus AQ gives copper ion و sulfate ion. طيب ال 1 mole of copper sulfate لما بيعمل dissolving in water بيionize into 1 mole of copper ions ودي بتبقى blue ion، و 1 mole of sulfate ion ودي ملهاش طبعا أي لون. طيب الووتر نفسها بتعمل self ionization، بتتفكك into hydrogen ions و hydroxide ions، لكن طبعا لأن الووتر covalent compound فبتionize slightly، بتتفكك جزء صغير منها into hydrogen ions و hydroxide ions، وبيبقى تركيز الاينز قليل جدا 1 times 10 power negative 7 mole per cubic decimeter، يعني تركيز الهيدروجين اين والهيدروكسيد اين very low، وده لان الووتر اصلا covalent compound فبتاينايز slightly. يبقى احنا total ions عندنا ايه؟ عندنا 4 different types. يبقى there are 4 different types of ions. عندنا الكوبر اين اللي هي لونها بلو، وعندنا السلفيت اين، وعندنا الهيدروجين اين، وعندنا الهيدروكسيد اين. طيب مين فيهم كاتاينز؟ الكوبر اين والهيدروجين اين دول كاتاينز، يبقى دول يعملوا moving towards the cathode، يبقى الكاتاينز copper ion والهيدروجين اين move towards cathode. أما السلفيت اين والهيدروكسيد اين دول اناينز، أما السلفيت اين والهيدروكسيد اين دول اتنين اناينز، فهما الاتنين يعملوا moving towards الانود، يبقى دول move towards anode. يبقى الكوبر اين والهيدروجين اين هي move towards الكاثود، والسلفيت اين والهيدروكسيد اين move towards anode. طيب عند الكاثود at cathode الcompetition between الكوبر ion والهيدروجين ion، فهنا دلوقتي which ion copper 2 ion اللي هي لونها أزرق blue or hydrogen ion will be reduced at cathode، will be reduced يعني هتgain electrons عند الكاثود. according to the discharge series of cations اللي احنا كنا اتكلمنا عليها قبل كده discharge series، الصوديوم اين والهيدروجين اين كوبر اين، كل ما بننزل في الديscharge series لتحت كل ما الابيليتي بتاعت الكاتاين to discharge بتبقى easier، يبقى هنا ease of discharge increases down the series، وده معناها ان الكوبر اين is easier to reduce than الهيدروجين اين عند الكاثود عشان هو lower في الديscharge series. وبكده يبقى الكوبر اين اللي هي لونها blue هتgain 2 electrons وتتحول إلى copper atom لونها pink brown وتعمل depositing على الكاثود، يبقى هنا في pink brown deposits on cathode، وده طبعا هيخلي وزن الكاثود يزيد لأن في copper atoms بتديبوزيت عليه.
ده بالنسبة للرياكشن اللي بتحصل عند الكاثود. بالنسبة للرياكشن اللي بتحصل عند الأنود، احنا مين الأينز اللي بتروح عند الأنود؟ الهيدروكسيد والسلفيت. طيب مين فيهم هيحصل له اوكسيديشن عند الأنود؟ which ion؟ hydroxide ion or sulfate ion will be oxidized عند الأنود؟ will be oxidized at anode. According to the discharge series of anions, عارفين إن السلفيت تحت النيتريت في السيريز، نيتريت سلفيت، وفي بعد كده الهالايد اينز، فلورايد، كلورايد، برومايد، ايودايد، وفي الآخر خالص هيدروكسيد. وكل ما نزلنا في السيريز لتحت it become more easier for the ion to discharge. يبقى هنا ال ease of discharge increases down the series، وده معناها ان الهيدروكسيد is easier to discharge than السلفيت. يبقى السلفيت فوق في السيريز، الهيدروكسيد تحت، يبقى هنا الهيدروكسيد هتdischarge easier، وبكده يبقى كل 4 مول of hydroxide ions هيتحولوا إلى 2 مول of water و oxygen 1 مول of oxygen gas و 4 مول of electrons. الأكسجين جاز طبعا بتطلع colorless gas، يبقى هنا عند الأنود في bubbles of colorless gas at anode بيتكشف عليها بالglowing splint اللي بيحصل لها relighting، يبقى bubbles of colorless gas which relights a glowing splint، يبقى هنا glowing splint relights. وطبعا كده وزن الأنود ما بيتغيرش، لأن الجاز اللي طالع عنده ما بيعملش أي زيادة في الوزن بتاع الجرافايت إلكترود اللي عند الأنود. طيب يبقى احنا كده كان معانا copper ions في السوليوشن اللي هي لونها بلو، ومعانا السلفيت اين جاية من الكوبر سلفيت، ومعانا الهيدروجين اينز اللي هي جاية من الووتر، ومعانا الهيدروكسيد اين اللي جاية من الووتر. لما بنعمل الكتروليسيس فبتروح الكوبر اينز اللي لونها بلو ناحية الكاثود، ويحصل لها ريدكشن لكوبر اتم سوليد لونها بينك براون، فالكوبر يعمل ديبوزيتس على الكاثود، يبقى هنلاقي بينك براون ديبوزيتس on cathode. أما بالنسبة للأناين هيدروكسيد بتروح ناحية الأنود وتتحول إلى أكسجين جاز، فيطلع bubbles of oxygen gas عند الأنود، وكده بيفضل في السوليوشن هيدروجين اين وسلفيت اين، ودول يعملوا سوليوشن سلفيريك أسيد H2SO4، ده سلفيريك أسيد. وطبعا السلفيريك أسيد ده colorless solution، ويخلي ال pH بتاعت السوليوشن تقل، لأن الووتر النيوترال بتبقى ال pH بتاعتها 7، أول ما بيتداوب فيها كوبر سلفيت ده بيبقى slightly acidic يعني حوالي pH 5.5. لما الالكتروليسيس تحصل للكوبر سلفيت ويتحول السوليوشن من كوبر سلفيت إلى سلفيريك أسيد، فال pH تقل لغاية ال 1 عشان more acidic. كل ما نزلنا ناحية الزيرو كل ما بقى السوليوشن more acidic، فالسلفيريك أسيد يعمل له pH حوالي 1، وده كده معناه ان ال pH decreases. طيب لو احنا رسمنا الابريتس هيكون عبارة عن بيكر هنحط فيه الكوبر سلفيت سوليوشن لونه بلو، وبعد كده ندب 2 الكترودز جرافايت، واحد هيبقى connected على البوزيتيف بول اوف ذا باور سبلاي اللي هو الانود، واحد هيبقى connected على النيجاتيف بول اللي هو الكاثود. يبقى لو انا حطينا الباتري positive on the left والنيجاتيف on the right، يبقى ده بالنسبة لي الانود، والناحية التانية هيبقى الكاثود، وهما الاتنين دبت في كوبر سلفيت سوليوشن اللي هو لونه بلو عشان الكوبر اينز بندياله اللون الازرق. يبقى انا عندي هنا كوبر اينز وعندي السلفيت اينز،
دول بتوع الكوبر سلفيت، وعندي الهيدروجين اينز بتاعت المية، وعندي الهيدروكسيد اين بتاعت المية. دول الفور اينز present in copper sulfate solution. قلنا ان الكوبر اينز هتروح على الكاثود وتبتدي انها تجين 2 electrons وتتحول الى كوبر اتم، والكوبر اتم ده بيبقى لونه بينك براون، فبيعمل كوتينج على الكاثود او deposits على الكاثود لونها بينك براون deposits. يبقى هنا الكوبر اتم دي لونها بينك براون، والكوبر اينز اللي في السوليوشن دي اللي بتبقى بلو اينز. طبعا عند الانود الهيدروكسيد اين كل 4 مولز تروح عند الانود بتتحول الى 2 مول of water و 1 مول of oxygen وبتلوز 4 مول of electrons، وبيطلع bubbles of colorless gas عند الانود اللي هو الاكسجين جاز. يبقى هنا في bubbles of colorless gas. وقلنا على ناحية الكاثود بيبقى فيه pink brown deposits. pink brown deposits. طيب كده الماس اوف كاثود هينكريز. ليه وزن الكاثود بينكريز؟ عشان الكوبر ions are reduced to copper atoms which deposit on cathode. يبقى since ان الكوبر ions اللي هي في السوليوشن لونها blue are reduced تكسب electrons to copper atoms فتتحول إلى copper atoms لونها pink brown which deposit اللي تترسب on cathode. أما بالنسبة لوزن الأنود ما بيتغيرش. mass of anode doesn't change عشان oxygen gas بيطلع عند الأنود. mass of anode doesn't change since إن الأكسجين gas forms at anode. طيب لون السوليوشن البلو اللي هو كان جاي نتيجة للكوبر اينز اللي جاي من الكوبر سلفيت هيحصل فيه ايه؟ هل هيفضل بلو ولا هيفيدز اوت until it becomes colorless؟ الحقيقة ان لون السوليوشن هيفيدز اوت لغاية ما بيبقى colorless. يبقى هنا نقدر نقول ان blue color of solution fades until it becomes colorless. طيب ايه السبب؟ اولا احنا ممكن ندي تفسيرين. اول تفسير كل ما الكوبر اين بتطلع من السوليوشن عند الكاثود تتحول لكوبر اتم ما بينزلش عند الانود كوبر اينز تعوضها، لان الالكترود الانود معمول من جرافايت، وبكده يبقى تركيز الكوبر اين في السوليوشن بيقل طبعا لغايه ما كل الكوبر اينز يحصل لها ريدكشن وما يبقاش في كوبر اينز في السوليوشن، ساعتها لون السوليوشن يبقى colorless. يبقى اول تفسير ممكن نقوله since ان كل الكوبر اينز اللي بتتشال since copper ions removed from solution عند الكاثود at الكاثود are not replaced by copper ions اللي هي Cu2 positive عند الانود at anode. وده معناها ان ال concentration of copper ions decreases until it's used up. هتقعد تقل لغاية ما تخلص. decreases until it is used up. في سبب تاني احنا كنا قلنا من شوية ان بيتكون في السوليوشن سلفوريك اسيد لما الكوبر اينز والسلفيت والهيدروكسيد اينز are used up بيسيبوا الهيدروجين اين والسلفيت اين اللي بيعملوا سلفوريك اسيد، والسلفوريك اسيد ده طبعا colorless السوليوشن، وعشان كده لون السوليوشن هيفيد لغاية ما يبقى colorless. يبقى احنا هنا during electrolysis لما بنشتغل electrolysis الكوبر 2 positive ion اللي هي لونها blue والهيدروكسيد ions are used up يستهلكوا، فدول يسيبوا الهيدروجين ions والسلفيت ions
فالهيدروجين ايون والسلفيت ايون يعملوا sulfuric acid which form sulfuric acid والsulfuric acid is colorless. sulfuric acid is colorless. That's why لون السوليوشن في الآخر بيبقى colorless. وبكده يبقى احنا خلصنا electrolysis of copper sulfate using graphite electrodes. عندنا electrolysis التاني اللي هو للcopper sulfate using copper electrodes. يبقى هنا electrolysis of copper to sulfate using copper electrodes. يعني المرة دي هنجيب كونتينر بيكر مثلا ونروح جايبين 2 electrodes عاملين لهم weighing الأول نوزنهم وبعد كده نحطهم هما الاتنين copper نحطهم في copper sulfate solution اللي هو لونه بلو. طبعا الكوبر لونه براون أو بينك براون يبقى دول electrodes بتوعي وبنوصل واحد على البوزيتيف بول والتاني على النيجاتيف بول. يبقى بالنسبة لي اللي على الليفت ده الانود واللي على الرايت هو الكاثود والاتنين بيتوزنوا الأول قبل ما يتحطوا في كوبر سلفيت سوليوشن اللي لونه أزرق. طيب لو افترضنا إن وزن الانود ماس of anode في بداية الاكسبيرمنت قبل ما تحطه في الكوبر سلفيت سوليوشن equals 8.78 grams والماس of cathode can equals 7.95 gram. دي أوزانهم. طيب إيه اللي بيحصل على الإلكترودز during electrolysis؟ عند الأنود واحدة من البينك براون copper atoms اللي على الأنود تسيب 2 electrons وتنزل هي في السوليوشن as copper ion لونها بلو. يبقى واحدة من الكوبر اتمز اللي على الالكترود الانود لونها بينك براون بتسيب 2 الكترونز وتتحول الى كوبر اين لونها ازرق. يبقى الكوبر اتم لونها بينك براون تلوز 2 الكترونز وتتحول الى كوبر اين لونها بلو. دي الايكويشن عند الانود ودي losing electron oxidation. عند الكاثود عكس الرياكشن بيحصل. واحدة من الكوبر اينز اللي في السوليوشن اللي لونها بلو تروح على الكاثود تكسب 2 الكترونز جايين لها من النيجاتيف بول اوف ذا باور سبلاي وتروح عاملة depositing على الكاثود as copper atom solid لونها pink brown. يبقى هنا واحدة تمسك في الكاثود ودي طبعا equation gaining electron is called reduction. يبقى اللي فوق losing electron oxidation عند الانود واللي تحت gaining electron عند الكاثود and it's called reduction. كده وزن الكاثود يزيد وزن الانود يقل. ليه وزن الكاثود يزيد؟ عشان خاطر الكوبر اينز اللي في السوليوشن بتكسب الكترونز تتحول لكوبر اتمز تمسك في الالكترود. يبقى هنا ممكن نقول ان الماس of cathode increases. ليه؟ since ان الكوبر اينز اللي في السوليوشن اللي لونها بلو are reduced يكسبوا الكترونز فيتحولوا لكوبر atoms لونهم pink brown which deposit على الكاثود deposit on cathode. وبكده وزن الكاثود بيزيد زي ما اتفقنا. بالنسبة لوزن الانود mass of anode يقل. عشان ايه يقل؟ عشان الكوبر اتمز اللي على الانود بتلوز الكترونز تتحول لكوبر اينز. الكوبر اينز تنزل في السوليوشن. يبقى الماس اوف انود decreases since ان الكوبر اتمز اللي لونها بينك براون اللي على الانود are oxidized يفقدوا electrons فيتحولوا إلى copper ions are oxidized to copper ions والcopper ions go into solution which
go into solution، ينزلوا في السوليوشن. طيب لو احنا جينا كتبنا الايكويشن بتاعت الكاثود والانود تاني، كاثود الكوبر اينز اللي في السوليوشن لونها بلو تكسب 2 مول اوف الكترونز، والديبوزيت على الكاثود as copper atoms لونها pink brown، وعند الانود الكوبر atoms solid اللي لونهم pink brown you lose 2 electrons ويعملوا dissolving في السوليوشن، ينزلوا في السوليوشن as copper ions لونهم blue. الايكويشن دي بتقول ايه؟ بتقول in every 2 mole of electrons يلفوا في electrolysis cell passing through electrolysis cell يعملوا depositing ل 1 mole of copper atoms على الكاثود، ويعملوا dissolving ل 1 mole of copper atoms عند الانود. وبكده يبقى المفروض increase في الماس of cathode هيبقى equal للديكريز في الماس of anode. يبقى since in every 2 moles of electrons passing in electrolysis cells cell deposits 1 mole of copper atoms عند الكاثود، 1 mole of copper atoms at cathode, and dissolves 1 mole of copper atoms at anode, 1 mole of copper atoms at anode. Therefore المفروض increase in mass of cathode should be equal to the decrease in mass of anode. يبقى increase in mass of cathode should be equal to the decrease in mass of anode. الكلام ده by reference to equations اللي احنا كاتبينها. يبقى كل 2 مول من الالكترونز يمروا في electrolysis cell يبتدوا يعملوا depositing ل 1 mole of copper atoms على الكاثود ويدوبوا they dissolve 1 mole of copper atoms عند الانود. Therefore the increase in mass of cathode should be equal to the decrease in mass of anode. طيب الكلام ده theoretically نظري بس. يبقى theoretically and by reference to have ionic equations اللي احنا كاتبينها to have ionic equations المفروض وزن الكاثود يزيد قد النقصان في وزن الانود. experimentally practical work بقى experimentally لما تقاس وزن الانود بعد الاكسبيرمنت يعني بعد الالكتروليسيس طلع ان وزن الانود 8.46 جرام، وبرضو طلع ان وزن الكاثود 8.25 جرام. فاحنا دلوقتي نقدر نعمل calculation عشان نجيب decrease in mass of anode decrease in mass of anode بان احنا بنسبتراكت وزن الالكترود at start of electrolysis اللي احنا كنا اديناه في الاول 8.78 جرام minus وزن الالكترود after electrolysis 8.46 grams يبقى يطلع 0.32 جرام. اما increase في الماس of cathode increase in mass of cathode هنجيب وزن الكاثود at end of experiment اللي هو 8.25 ونسبتراكت minus الماس of cathode at start اللي هو كان 7.95 يبقى يطلع زيادة 0.30 grams. طيب دلوقتي الزيادة في وزن الكاثود أقل من الديكريز في وزن الأنود. ليه؟ مع إن المفروض كان يطلع زيادة في وزن الكاثود قد بالظبط الديكريز في الماس اوف أنود. يبقى ده هنا سؤال explain why the increase in mass of a cathode is less than the decrease in mass of anode. في سببين. السبب الأولاني إن أحيانا الكوبر atoms
وهي بتعمل ستيكينج على الكاثود ما بتعملش ستيكينج كويس، فبتقع من الكاثود تحت، ودي فعلا بتلاقيها لون بينك براون اندر كاثود. يبقى هنا السبب الاولاني ان some copper atoms didn't stick على الكاثود. some copper atoms didn't stick on cathode. السبب التاني انه الالكترود بيحصل له washing و drying مطرح الكوبر سلفيت سوليوشن اللي هو فيه. ما انت ما بتوزنوش على طول، انت بتطلعه تغسله مطرح الكوبر سلفيت اللي عليه وتوزنه. قبل ما بتوزنه بتنشفه. ف during washing and drying electrodes some copper atoms may be removed. يبقى هنا some copper atoms are removed during washing and drying the electrode. وبكده يبقى دول 2 reasons ليه وزن الكاثود الزيادة فيه أقل من الديكريز في الماس of anode. يبقى تاني أول سبب some copper atoms didn't stick على الكاثود، و some copper atoms are removed during washing and drying electrodes. طيب دلوقتي الواشنج بتاع الإلكترود بيتم إزاي؟ washing is done by ethanol rather than water. is done by ethanol rather than water. طب ليه؟ لأن الأثانول is more volatile، يعني evaporates faster than water. since ethanol is more volatile than water. طيب بالنسبة للcolor of solution، هل بيفضل blue زي ما هو طول electrolysis ولا برضو بيعمل fading until it becomes colorless زي electrolysis of copper sulfate using graphite electrodes؟ هنا يا ولاد لون الكوبر sulfate solution remains blue. يبقى نقدر نقول ان color of solution remains blue. طيب ليه؟ لأن كل ما الكوبر اين تتشال من السوليوشن اللي هي لونها أزرق من السوليوشن عند الكاثود تنزل مكانها كوبر اين تانية لونها أزرق عند الأنود. يبقى هنا السبب عشان each copper ion removed from solution عند الكاثود is replaced by copper ion in solution at anode. وبكده يبقى الريت of removal، يعني ممكن نكتبها بطريقة تانية ان الريت of removal of copper ions اللي هي لونها blue ions is equals the rate of formation of copper ions. يبقى هنا rate of removal of copper ions اللي هو طبعا عند الكاثود equals the rate of formation of copper ions عند الأنود. وكده concentration of copper ions remain constant. concentration of copper ions اللي هي لونها blue ions remain constant. وسنس ان طبعا ال concentration of copper ions remains constant يبقى ده معناها ان البلو color زي ما هو. ويبقى احنا كده خلصنا electrolysis of copper sulfate using copper electrodes.